بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من قناة محمد الحمراوي لصيانة الأجهزة المنزلية. النهاردة إن شاء الله بإذن الله معانا فيديو جديد وعطل جديد مع غسالة وايت بوينت فوق أوتوماتيك. المشكلة في الغسالة دي يا جماعة إن هي بتلف في اتجاه واحد، والعميل طبعا بيشتكي ان الغسالة مش بتنظف والغسالة مش بتعصر. زي ما حضراتكم شايفين كده احنا بنجرب الغسالة بتلف في الاتجاه الشمال فقط. ان شاء الله باذن الله طبعا احنا علشان نقدر نحدد المشكلة في الموتور او المشكلة في الكارتة، هنجرب أجزاء الغسالة أو هنجرب الموتور مباشر بدون كارتة. فهنبتدي نفك جميع السوكيتات كده ونجرب أجزاء الغسالة مباشر. طبعا الطرف البني والطرف الأخضر ده الاتنين دول داخل الكهرباء 220. طبعا احنا هنوصل طرف من الكابل بتاعنا على الطرف الأخضر، والطرف التاني هنجرب بيه على كل السوكتات ما عدا سوكت الليفل وسوكت السويتش. زي ما حضراتكم شايفين كده الموتور بيلف معانا اتجاه. اطراف الموتور طبعا في الغسالة دي الطرف الازرق والطرف الاصفر. زي ما حضراتكم شايفين كده الغسالة بتلف معانا في الاتجاهين، معنى كده ان الموتور ما فيهوش اي مشكلة على الاطلاق. طبعا انا كنت كشفت على الجيروبوكس سليم، ما فيهوش اي مشكلة خالص. اذا كده المشكلة ابتدت تظهر معانا طالما ان الجيروبوكس سليم والموتور سليم وبيلف معانا في الاتجاهين. اذا كده الكارتة هي اللي فيها مشكلة. هنبتدي ان احنا نصين الكارتة او نغير الكارتة والغسالة تشتغل معانا ان شاء الله. ودي كانت حلقتنا النهاردة، حلقة بسيطة ارجو ان انتوا تكونوا استفدتوا منها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.